مصحفي حصن لنفس قد رأت فيه الحياة وشفاء ودواء بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. أما بعد، أيها الإخوة والأخوات، نتابع معكم عالم الملائكة، ونحن اليوم مع الحلقة 13، وسأتمم هذا الموضوع بمشيئة الله سبحانه وتعالى. فقد ذكرت لكم بعض الملائكة من الكتاب ومن السنة، فاليوم بمشيئة الله سأتحدث عن ملائكة موجودين معنا في كل وقت وحين. هؤلاء يسمون الحفظة، الذين يحفظون أعمال العباد. فالله سبحانه وتعالى تحدث عنهم في القرآن الكريم في سورة الانفطار وفي سورة قاف. يقول الله سبحانه وتعالى في سورة الانفطار: وإن عليكم لحافظين كراما كاتبين يعملون ما تفعلون. فالله سبحانه وتعالى وكل لكل واحد منا ملكان. كل واحد فينا إلا وله ملك يكتب الحسنات عن يمينه، والملك الثاني عن يساره أو شماله يكتب السيئات. فأي كلمة نطق بها إن كانت خيرا يكتبها الملك الذي عن اليمين، وإن كانت شرا يكتبها الملك الذي عن الشمال. ويقول تعالى في سورة قاف: ولقد خلقنا الإنسان ونعلم ما توسوس به نفسه ونحن أقرب إليه من حبل الوريد إذ يتلقى المتلقيان عن اليمين وعن الشمال قعيد ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد. أن الملك الموجود عن يمين العبد فينتظر أي كلمة أو عمل قام به هذا العبد، إن كان خيرا فيكتبه هذا الملك الذي عن اليمين. ولم يرد لا في القرآن ولا في السنة اسم هذا الملك. أما الملك الذي عن شمال العبد فإنه يكتب أي كلمة نطق بها وهي كلمة من الشر، أو أي عمل قام به هذا العبد إن كان شرا فيكتبه الملك الذي عن الشمال.
والملك الذي عن اليمين يقول لملك الذي عن الشمال انتظر، ربما سيستغفر، فإذا استغفر فلا يكتبها، وإما إذا لم يستغفر فيكتبها سيئة. إذن فالملكان وكلهم الله سبحانه وتعالى بكتابة أعمال العباد. فأي كلمة كيفما كانت هذه الكلمة، ربما يقول العبد أنا كنت كنزعق، أنا كنت كنمزح، أنا كنت كنضحك، ولكن مع ذلك أن كل الملك يسجل هذه التصرفات أو أي كلام أو أي عمل قام به هذا العبد. فيوم القيامة كيوجد العبد الصحيفة ديالو، الأعمال التي فعلها قام بها في الدنيا. فهناك من المجرمين من يتأسف ويخاف من عمله الذي قام به في الدنيا، فيجد هذه الصحيفة أو هذا الكتاب الذي كتبه الملكان. فالمجرمون يقولون كما ورد في سورة الكهف، الله تعالى يقول: ووضع الكتاب فترى المجرمين مشفقين مما فيه ويقولون يا ويلتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها ووجدوا ما عملوا حاضرا ولا يظلم ربك أحدا. إذن يوم القيامة كل واحد يأخذ كتابه، صحيفته. كل واحد فينا كيوجد الكتاب ديالو، الصحيفة ديالو، وكيوجد أي عمل عملوه في هذه الدنيا. إذن المجرمون هنا مشفقين، خايفين بهذا الكتاب اللي فيه السيئات مما فيه، ويقولون يا ويلتنا يا هلاكنا يا حسرتنا ما لهذا الكتاب لا يغادر صغيرة ولا كبيرة إلا أحصاها. علاش هذا الكتاب كل حاجة سجلها، سواء كانت صغيرة أو كانت كبيرة. شكون اللي سجلها؟ الملكان. إذن السيئات سجلها عليه الملك الذي عن الشمال. هل هذا الملك ظلم هذا الإنسان؟ الله تعالى لا يظلم أحدا. الإنسان ربما يظلم في هذه الدنيا، ولكن يوم الآخر يوم القيامة لا يظلم ولا يظلم ربك أحدا. فالله سبحانه وتعالى وضح لنا الناس اللي غادي ياخذوا الكتب ديالهم، كل واحد غادي ياخذ الكتاب ديالو إما باليمين وإما بالشمال.
فاللي يأخذ الكتاب ديالو باليمين فهذا غادي يكون في سعادة وفي فرح، هذا غادي يدخل الجنة إن شاء الله. أما الذي يأخذ الكتاب بالشمال فهذا ضيع الحياة ديالو والأعمال ديالو كانت كلها شر، فسيدخل الجنة، سيدخل النار عفوا. إذن اللي يأخذ الكتاب ديالو باليمين سيدخل الجنة، والذي يأخذ الكتاب بالشمال فسيدخل النار والعياذ بالله. والله تعالى بين لنا في سورة الحاقة ويقول: فأما من أوتي كتابه بيمينه فيقول هاؤم اقرءوا كتابيه. كيفرح، كيقول الناس قراوا الكتاب ديالي لأن جبر فيه غير الحسنات. هاؤم اقرءوا كتابيه إني ظننت أني ملاق حسابيه فهو في عيشة راضية في جنة عالية قطوفها دانية كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. هذا الذي يأخذ كتاب ديالو الصحيفة ديالو باليمين. أما الذي يأخذ كتابه بالشمال ماذا يقول؟ وأما من أوتي كتابه بشماله فيقول يا ليتني لم أوت كتابيه ولم أدري ما حسابيه يا ليتها كانت القاضية. لو كان مت ولم أبعث ولم أحاسب ما أغني عني مالية هلك عني سلطانية خذوه فغلوه ثم الجحيم صلوه ثم في سلسلة ذرعها 70 ذراعا فاسلكوه. إذن أيها الأحبة الكرام، علينا أن نؤمن بملائكة الرحمن. فالله سبحانه وتعالى وكل ملائكة كل واحد عنده المهمة ديالو، ونحن يجب علينا أن نعمل الخير وأن نكسب الحسنات، لأن على اليمين ديالنا ملك يكتب الحسنات وعلى الشمال يكتب السيئات. فعلينا أن نستحي من الله سبحانه وتعالى وأن نستحي من الملكين اللذين دائما موجود معنا. الملائكة موجودين معنا دائما. إذا ما دام أنه واحد كيكتب الحسنات فعلينا أن نبحث عن الأعمال التي من خلالها نكتسب الحسنات، وأن نترك الأعمال التي تؤدينا إلى النار والعياذ بالله. فهناك ملائكة لا يمكن أن أتحدث عنها وأترك المجال، وربما نتابع هذا الموضوع في لقاء آخر. وأكتفي بهذا القدر وأستغفر الله لي ولكم، والحمد لله رب العالمين، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.